القرآنية المباركة والتي يدوى علينا ذلك العلم القرآني والحب لداعي الشهير قارئ اتحاد الإذاعة والتلفزيون المصري والعربي وأحد أعلام كل في التلاوة في فن وتجويد القرآن الكريم صاحب الشعبية العارفة وملك المقامات وعضو المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية فضيلة القارئ الشيخ عبد الناصر الحرم. أدعو فضيلته للارتقاء إلى منصة التلاوة وأسأل الله تبارك وتعالى أن يفتح عليه فتوح العارفين بالله وأن يفيض علينا وعليكم بفيوضات القرآن الكريم فليتفضل فضيلته مشكورا للتلاوة. وإن الساعة لآتية بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقنا السماء القرآن.
كنا هنا قبل ما تروح الصعيد. اخوتك الصعيد. الناس لحظة. الله يحفظك يا سيدي. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم. ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. اللهم صل عليه. الله يفتح عليك يا دكتور. الله اكبر. ازيك يا سيدي؟ صلى الله عليه وسلم. وقل اني كما أنزلنا على المقتسمين. كما أنزلنا على المقتسمين وقل إني أنا النذير المبين.
كما فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين فسوف يعلمون فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. الله
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوا. سبحانه وتعالى عما يشركون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه. سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده
خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين والأنعام خلقها والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون والأنعام خلقها لكم لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم
لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس. إن ربكم لرؤوف رحيم. الله يبارك لك يا سيدي وعليك حبيبي. إن ربكم لرؤوف رحيم. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس. إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائب ولو شاء لهداكم أجمعين. صدق الله العظيم.